خاطر انا شبعت قمتوني. مولاي لقمان كول، ايا عايش ولدي، ماكش قاعد تاكل كالعادة. سمنتيني سمنتيني وليدي. اش قاعد تتكرم؟ ما قلت والو. كول. قلت لك ما ناكلش. نوري ايش اقول له كمل ماكلته. اسمع، راك باغي تباصني مع مولاي ولا كيفاه؟ قالت لك كول كول، غادي نقول مولاي ما خليكش تلعب مع الاولاد. زوج صحافي عدس لازم تكملهم. زوج؟ اي. نوري تحب تولي وزير؟ وعلاش لا؟ سلكني. اي عايش ولدي، اي كملها الصحفه هذه. اسمعي، قال لك شبعت شبعت، راكي باغي تردقيه دروك؟ غريبة يا مغير الاحوال. نوجد لك demande تعطيها لمولاي.